دير بالك يا معود، دير بالك، صدق كذب. ها كان فلشتنا. ها شنو هاي؟ تعادل؟ هاي مو خوش سالفة. داسكي داسكي تلعب ورق. هسه انت وقتك ما تشوفنا نقرا جريدة؟ ماشي بعد جرايد، هي كده كلاوات بكلاوات. دخلي بلكي يطلع لنا بيها شوية صدق. دلعب يا معود دلعب، عوفك من هالسوالف، العب وتونس. يلا انت اذا ما تخسر ما ترتاح. ده تعال. الله. ها يلا. من كنت شاب كانوا يسموني بالقهاوي وحش الورق، ما حد كان يقدر لي. خاف كان يسموك وحش الطاوة. اضبط خليه بالكيسة يخسر ويطلع كذبة. شقد يهمبل. وش سكت عيب، انا بيش. يلا العب. اي هاي خوشيد مضبوطة، شلون راح يغلبني بعد يا معود؟ يلا هسه التغالب فيما لا. هاي وين رايح يا معود؟ انت شوف اوراقي، واذا خسرت تحفظ هاي الجريدة على الغيب. ده هاك الزمها. انا اخوك. ها شنو هاي؟ شنو هاي؟ هاي غير مشنص. وين اوراقك هاي؟ بويا انت خسرت. والايدي عفيه لا تقولوا له. اوهو كل واحد عنده هيج بخات كان ما شاف الفقر، بس ابويا ما يعرف يقرا، شو راح يحفظ هاي الجريدة؟ دايسكي شابك بويا يسلم.